جدعان نفرح، لازم نفرح. بص يا ابويا يا حبيبي، لا هي مش عملت، احنا مصريين كلنا، احنا مصريين، بس لازم اعدل اعدل اصمم. اجيب ايه؟ ده ارهابي، فهمنا يا استاذ، ده ارهابي. الراجل ده كان عسكري في الجيش، لما يجي حرس اللواء ازاي؟ ده عسكري لوحده. والداخليه فين؟ الجهاز الامن فين؟ الجهاز الامن فين؟ دخلت ازاي الكنيسه؟ القنبله دي دخلت ازاي؟ نتكلم في الحرس. الحرس مين؟ هم العساكر يعني. الداخليه نفسها هي ان في دلوقتي الجهاز معمول عشان خاطر المخاطرات. باشا بص يا باشا، اللي مش عارف وقف امتى ودخلت امتى، اللي مش عارف حكمها يسيبها، على اساس ايه؟ مش عارف حكمها يسيبها، اللي مش عارف حكمها يسيبها. بلد ولا امن ولا اقتصاد ولا اي حاجه، اللي مش عارف ده يسيبها. والله ايه اللي غلط فيها؟ ايه اللي غلط فيها؟ اطلعش من بيتك، عايز حاجه ثانيه. مش طالب هتروح تحاسب لي عسكري غلبان واقف على باب، هتروح تحاسب لي امين شرطه غلبان واقف على باب. يا باشا اللي مش قدها يسيبها. بلد وراك اقتصاديه وراك صحيه، ولا فيها اقتصاد ولا زراعه ولا امن ولا اي حاجه. ايه؟ حاسب على كل اللي واقفين، ناس كلهم هتحاسب بوابه واحده خلاص يا راجل. يا باشا احاسب، احاسب الدوله كلها، احاسب الدوله كلها. دي قنبله انفجرت وهديت ارواح، احاسب فيها البلد كلها، ما احاسبش فيها فرد ولا حد. الناس اللي انت بتحاسبها وربنا يوصلونا. ما انت بتأمنني يا عم، يوصلوها ما يوصلونا. ما انت عارف ليه؟ ما انت عارف ليه؟ عشان انا وانت اللي بنموت، انا وانت اللي بنموت، اللي هم الشعب اللي ما يفرقوش معاهم في حاجه، ولا يفرقوا معاهم تأمينهم ولا يفرقوا. تعالى يا باشا اتفرج لي، اتفرج لي على احمد موسى، اتفرج لي على مصطفى بكري، شوف الامن كان عامل لهم قرطان ازاي وهم نازلين.